السلام عليكم اسويت ما قبض كنت غير شوت بسكويت نعسى كاش نتي تشاركير توست سبحان طاس في السيق قمم تفرورو الصباح تعجب سني حنجان تمني ان شاء الله ايت ما سويت ماذاكم تعجبت فهم ديك هذه الطريقه نص غاري 760 غرام فارينه 760 غرام غير كيسانين كسيني 200 غرام فارينه ايش تميني عما 7 غرام تنيك السفان كاطو 2 تشيغدين ديسنت 2 16 غرام فاني 200 غرام سكر حرير 200 غرام الزيت 200 غرام الزبده تقع كيف الغراماج يسكير 2 متجارين كمرند بسم الله هاد الزبده جيت شويه تفسي دي ميكرووند زروس تيجي 15 سكوند وها كيسكر 200 غرام الزيت كيسكر 200 غرام السكر اون بودر حرير السكر نحاين اما شنو فارينه حرير الغبره شويه نجمرح جاتويات صبح الطاسه تاع حرامي تشنا تعجبايا سويني شان هذا كيش انت تشاركي خصنا خير غير تكنت ولا كتني كيش انت تشاركي خص طريقينو 2 تشيغدين سنين 16 غرام فاني 200 grammes de l'huile, 200 grammes de beurre, 200 grammes de sucre en poudre, 2 œufs, un pot de sel, 2 sachets de vanille, 16 grammes, 7 grammes de la levure chimique, 760 grammes de farine, farine normale, farine blanche. Ça fait. On commence à تنتج. تمني ان شاء الله سويت ماذا تعجب ما تعجبهاش نتو يتتون تشجن تاي جمعي كومونتير ما سويت ما تعجبكم جمعي غير كومونتير غير شان ما تعجبكم فوسامو يقاسي بيان يفوز يقاسي بيان تواري يقا مليح يقاو يجيبو مليح نخمو شان توادش دي كومونتير من ما نخشن من ما جمعي باش تسنخ إيرا تجي كومونتير لاني سويت ما جنتايد غير حاف بي ناف تواري الحاف بي الحاف 9 جنتايد دي كومونتير كوم كوا جنت دينيس عجباي الحال عافاك سويت ما كنتي جابي بارك الله فيك فهمه خير كنتي كيدير جنتاي كومونتير مش ميغا كومونتير سويت ما جنتايد تمني ان شاء الله هذاكم يعجب مداكم تقخ اكم تشارك الجديد من ماكي خي حنجان اكم تشارك خيكم مش حيقي من زير كاس نزيها بعانش كيسان فارينه لازم 200 غرام يقيمه زي 70 غرام يقيمن صافي 760 غرام سكورشي صافي هاد غرامين تربوزين نيخ تيقولاري نيخ كوريج مش دايسيقا سوا ورنس كنتي كسبت صايق سوات كنت مينا حنت شوت زيرارين سوات كنت روح نتي مدورين سوا كنتي كسبت صايقنت نشني غاسنا على داس خاميين تختم تواري انت مينا حنت شويه تزيرارين باش خاص نتعمل خصفاشاطه ديكوراسيون فاشاطو ونكر عاد منازود بورتو بياس نيخ شي حاجه تواري تقطو يقط معروف جنجعاد دحلوش داري جيت ويا نختي دابا زير السوق جنت عجيبه قاسه وين نضغطوا نواد كوكو جوان السينتنيك صافي قاش نتاع سويت ما خاص تعمل خمين صفاشطات انت كدير بوزين خاص تعمل صفاشطه افارن السحمي اختار ما يحمس سوي خي دغاميه و60 دوغري صافي جيت 160 150 سو دي باخي فارن كره فارن ممشي كاع صافي غاديك خميين تي بولارين خاص تعمل صفاشطه تي بولارين خاص تعمل صفاشطه حتى تكمل سكورشي تسوج خصينيه هذا كخرج الشيغل شي تعجبها تكخر شيغلين باش يسر سيق باش تصر شيغلين دا سبحان سوا الطاس قاش انت سويت مس بعد خت شويه خويا ويا وتسقارب نتا حيت توف عاده تيجوا شويه تي بولارين كنت بولارين خصنت كنين نشكي خصنت 20 غرام كنين كنت مش حاط خصنت سوج دخكو مش سقان شويه كونفيتور فريز شويه شوكولاته بارشان شويه شوكولاته شمرات شويه نواد كوكو
نوع د كوكوين زكواغين يخ تفخ نوع د كوكو يخ تنقيضين لا كولور دا زكواغ كولور مشة دا زكواغ يخ ليغون صفرا يخ حك يخ الكولور ني يعقباي امين ولا كتني الكولور يتمشى ماشي الكولور شامبان توراني خلا الكولور يتمشى صافي كني تسنت مش شقاقي غاسامين الفكره انه امين على حساب من غاشنت سوات شيكولا نيخ كونفيتور فريز نيخ كونفيتور مشماش نيخ كونفيتور للشين نيخ من ما غاشنت ايوا شات غطاس نتامين نيخ جنتامين بلا ما سكنت كوكو غير سنت الشيكولا وصافي نشنا اساس كوكو غاس مره غاس كوكو وجي خشا دي الشيكولا امين وها يتهون سويت ما دغيان تكنت تهون سين تهون خافي غيخت دغيان خصاش انت جست مش توارنت المقادير وصافي المقادير يجانا امبورطون حاجه نانيت سي تاز دغيان كوريجين مي زيتي ديكوري تا ديكوري جوز ياراز نيخ سقاويت نيخ حلاوات ني الكولور نيخ كنت سقا مشاش نتعجب نشقا غاسا مور تغطاس سنين الشيكولا شي تعجبني الشيكولاته شمرات كوكو الشيكولاته شمرات تصبح الطاس كنواد كوكو تعجب هي تعجب بس نحن جات نزكي خزي سطاس الشيكولا كوكو الشيكولاته شمرات كوكو الشيكولاته باش تدروسي اذا تسخوها 700 غرام 760 غرام تلقاي خربي كي تطبسين ما شاء الله صافي غاسويت ما روخا تسخت مره امنيس باش تخت كاج السينيات كيختي شاريطين امين تعجيبه هي تسوق خامين اوا كيخ ايش شاريط نشيكولا ايش شاريط نشيكولا تاع عرشات ايش شيكولا تاع شمرات ايش نفريز ايوا صافي ايوا نتمنى ان شاء الله يتمسويت ماذاكم يعجب خصي لجن كاسوماتاي مرحبا بكم كيتسوماتاي مرحبا بكم يتمسويت ما قوم سوج غاطو قيمغيت نسينيت نواتيس النعناع تنسو ان شاء الله تمني هذاكم يعجب مري عجبكم وديت التمشه جماي جماي كومونتير عافاكم مش ميغا كومونتير جماي مش ميغا جام نيخ جام با نيخ مش ما يعجبكم نيخو يعجب جماي لو يعجب تمني ان شاء الله يا رب هذاكم يعجب كمان ايوا دايت التمشه ابوني معافاكم عمدوا مخل الجرس وتتمشه قبل ما تفهم ابوني معافاكم ومني خذورت ناني ان شاء الله فيديو ناني جديد ان شاء الله تمني هذاكم يعجب يا ربي تثورت ناني تو تصاصخ ان شاء الله فيديو ناني جديد بسلامه يثما سويثما اقوم ذاكم دمرخي لا ما مشيت كاع هذا خير تفروري الطاسيت الصباح توارنت مشيت الصباح لا ويت تمشى جمعيه جنجام يلا يا جنجام عافاكم يلا بسلامه يا يتما عافاكم بارك الله فيكم خزان فيديوهاتين وتجمعي كومونتير تقمي جام اكني وجه سيدي ربي ان شاء الله مي وش ربي من تمنام بسلامه اتورطنا ان شاء الله.